أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى
नहीं कहते, इंसानों की तरह बैठ के कुरान सुनो। وأورثنا الأرض
بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى